على حساب حنايا الشركة قالوا عملت faillite، حنا ما فراسناش حتى شي واحد ما علمنا. كنا جالسين، انا كنهضر على نفس ديالي، انا جلست نهار 11 في شهر 9، جلست ملي جلست نهار 11 شهر 9 قال لي مشيت نعيط لك، ما يجي الشغل غنعيط لك. بقيت جالسة نهار 5 في شهر 9، في شهر 10 جيت ديت فيشه الخلاص ديالي ومشيت في حالي. قالنا، قلنا له الشغل امن الشغل فوقاش غيجي الشغل؟ قالنا الشغل حتى نعيط لكم. انا راه كاوري ما كيعيط لي شي، ما كيتواصلش معايا، انا بدي في حالي في حالكم. المسؤول الشاب قلنا له صافي واخا، قالنا دابا انا نعيطكم وانا اللي ضرتني ضرتكم ودابا نتوما في حالي في حالكم. قلنا له صافي، مشينا في حالنا. دوزنا واحد سيمانه دوزنا، عيطوا لنا الدراري، قالوا راه المواكن شافوهم، الناس شافوهم بالليل كيخرج المواكن من الشركة. الاثنين ثلاثه. حنا هودنا لهنايا، جبرنا الباب مشدوده، صونينا دقينا حتى واحد ما فتحنا الباب. بقينا كنعيطوا له التليفون ما كيجاوبش علينا. واحد السيد معاه كان كيخدم في المكازا وكيخدم، كان عنده الدخلة مع الشغل ويدو في الشغل، حتى هو كيعيطوا له ما كيجاوبش، حتى هو ما كيجاوبش. الدراري عيطنا لل chef de chantier، جا عندنا، قلنا له سعيدة شنو راه الشغل كاين شي؟ قالنا راه بصح. قلنا له راه هز المواكن، واش تينا ما عندكش الخبر؟ قالنا انا ما عنديش الخبر وما علمنيش. انا اللي قال لي نهار الحد عيط لي، قال لي ما تجيش نهار الاثنين حتى نعيط لك، دابا راه ما كاين والو. وهو تما باش كان كيخدم الخدمة ديالو، باش الاثنين بالليل هز المواكن وداهم، ما نعرف يداهم، سرقهم، سرق المواكن. يعني حنا ما خصوش يعملنا هذا الشيء هذا. هو كان كيقول لنا حنا يد في يد، خصو يبقى معنا بصح في يد في يد. حنا ما خليو patron هو الشاف، هو المسلم ديالنا، فحالنا في حاله. يا خو نصراني ما كيعرفش الدين المسلم شنو هو، وهو مسلم كيعرفنا، خصو يبقى حنايا معانا يد في يد. اليوم قالنا نهار الخميس، اتصل بال délégué، عيط له، قال له شنو كاين؟ قال له نهار الخميس ان شاء الله يا ربي عيطوا للشغل. بالحق ما غنخدموش الخميس، غنخدموا حتى نهار الاثنين، يعني حتى الاثنين اللي ما جي. اليوم الخميس وغنخدموا حتى نهار الاثنين. الاثنين دابا حنايا جينا اليوم الخميس ما كاين والو. قال لي مشينا قدمنا الشكاية ديالنا، عملنا الشكايه، جا موفد العام القضائي، جا جلس معنا، ما كاينش، هو ما جاشي، تعطل ما جاشي. ما عيطوا له، بقاو كيعيطوا له. جا، ملي جا هو وولدو، جاب معاه ولدو باش يتخبى عمر ولدو. ما عندوش، هو ماشي راجل، ما عندوش الشجاعة يهضر معانا كيما كيهضر الراجل مع الراجل. كيتخبى عمر طرد ولدو، جاب حرط ولدو وجاب ولدو كيهضر كيأذي الدراري، كيتسيب على الدراري وكيزبل في الدراري باش يأذيوه، باش هو يقول راه زعما حنا هجمنا عليه. حنا ما هجمناش عليه، الدراري ما هجموش عليه، حنا كنطلبوا بحقنا وخصنا حقنا. ما خصناش حنايا نآذي ولا المشاكل. حنا الا بغينا نعملوا مشاكل، حنا 3 ايام حنا جالسين هنايا. انا من 2004، 1 في شهر 10 دخلت معاهم. انا عندي 21 عام وصبرة على الزبل ديالو وعلى كينهض فيا، كيزبل فيا، كيمرمدني، كيقول لي الهضور ماشي مزيانين، وانا صابره. وعلاش كنت كنصبر؟ علاش كنت كنحترمو؟ هو الشاف ديالنا، يعني حنايا خدامين معاه كنحترمو الشاف ديالنا. ما يمكنش حنايا الشاف ديالنا خدامين معاه وما نحترموش. حنا كنا كنحترموه وهو ما كانش كيحترمنا، ما كيحترمش النساء، ما كيحترمش الدراري، ما كيحترمش الرجال، ما كيحترمش البنات، كيخسر الهضره، كيعمل كل شيء. باش كطالبوا نتوما اخر طالب؟ وحنا كنطالبوا بالحقوق ديالنا وكنطالبوا بالحق ديالنا، ما كنطالبوا لا بمشاكل لا حتى شي حاجه. يعملوا معنا واحد الحل، يعملوا معنا واحد الحل. حنايا هذه كيقول لنا ما عتديو والو، راه نتوما واخا تقايلوا تدعيو شي حاجة راه نتوما ما عديو حتى شي حاجه. قايلوا تدعيو، قايلوا تشون المخزن، قايلوا تشون اي مطعم مشيتو، راه نتوما ما عديو حتى شي حاجة. وعلاش حنايا حنا في الحق، في البلاد الحق والقانون، علاش ما عنديو حتى شي حاجة؟ ما كاينش القانون؟ راه القانون، حنا عندنا القانون في البلاد. الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا. حنايا حنا عندنا سيدنا وعندنا القانون وعندنا اللي كيحكمنا، يحكمنا ويحكموا. ما يمكنش غيكون القانون ما كاينش باش ما عنديو حتى حاجة. والسلام عليكم. هادشي. حنا سيدي خدامين في هاد الشركة هادي الصباط. انا وشي بعضين عندنا اقدميه. انا عندي 19 عام، كاين اللي عنده 22 عام، كاين اللي عنده 23 عام. هذا دابا 23 عام عنده هاد الشركة من 2004 وهي فاتحة. دابا شحال وحنا علينا شي شهر وحنا مريحين. كاين اللي المهم. كاين اللي 20 يوم، كاين اللي شهر، كاين اللي 25 يوم، كاين اللي بحال هكا. بقى كيريحوا شوية بشويه. المهم اللي اخر مرة خدموا قال لهم سيروا تنعيطوا لكم. دابا عليه شي 20 يوم، وكاين اللي شهر هو مريح. تنعيطوا لكم، سيروا تنعيطوا لكم. جا المرة الاولى تنعيطوا لكم، المرة الثانية تنعيطوا لكم، المرة الثالثة ساقوا الخبار الدراري باللي واحد المسؤول هنا في الشركة جا خرج شي مواكن بالليل داهم. حنا طلينا من واحد الثقبه هنا كتبان واحد الدجاجة مهرسه، طلينا لقينا بصح داكشي المواكن المهمين اللي مزيونين اللي ساويين الفلوس داهم السيد. تحاورنا معاك سميتو مع داك هذا المسؤول هذا، قال لك انا الكوري هز يدي صافي عمل faillite، وقال لي انايا هاد المواكن هادو اللي عجبك ديهم، واللي هذاك رمي السوارت الثالث رمي السوارت. دابا حنايا ضاربين هاد الاقدميه، حنايا غنمشيو نضيعوا في الاقدميه ديالنا اللي عندنا، الاقدميه اللي عنده 20 عام اللي عنده، خلاونا معلقين. هما خلصونا الشهر اللي داز، خدمنا المهم ما كاملاش، كاين اللي وصل ل 50% تخلص فيها، المهم ما وصلش 50% بقات كتسالو شي حاجة كملوا له ديك 50% خلصونا. المهم ما كاملش الشهر، بالتالي سمحوا فينا هكاك، خلاونا هكاك. هذا الشهر هذا منين بدا ها هو يجي الشغل، هو هذا الشهر هذا ما خدمنا فيه والو. المهم من 20 يوم ما تخدمت الخدمة هنايا. دابا سقنا patron سبليوني سميتو رامون، ما علينا. وهاد المسؤولين هادو اللي هنايا عندهم السوارت، هما اللي جاو داو داك ال matériel، ما كاينش اللي عيديهم من غيرهم، فهمتي؟ لحقاش هما مسؤولين وبغاو ما يخرجوش خاويين، قالوا ارا نديو حنايا هذاك سميتو هو عيسمح هادشي غيمشي ال saisie، غيمشي ال saisie، ارا نديو حنا. دابا حنا 3 ايام وحنا كنباتوا هنايا، كاين اللي كيباتوا هنايا كنبقاو حاضرين، لحقاش باقي شي حاجة هنايا باغي يطامع فيهم، باغي يديهم ما يخليهمش، وحنا حاضينهم كنقولوا كما حنايا حنا ضايعين حتى هو خصو بحالنا يكون بحالنا، ولا نستافدوا كاملين، ماشي هو غادي يدي هاد ال matériel ويستنفع بهم وحنا نمشيو من الادارة من هو بحال نقولوا حنا chef personnel، هو اللي كيدخل، هو اللي كيخرج، هو الشاف ديال الخدامة ال production وكذا وهذه كلشي. عاطيه الكاوري بحال اللي عاطيه، بحال اللي انا سامعين بحال اللي عامل مع داك 5% ولا المهم بحال اللي شارك معاه ب 5%، داك اللي كتعامل معاه الدولة كتقول له خصك يكون عندك شريك ب 5% مدخلو معاه. دابا كاينه واحد الطوموبيل ها هو مستغلها، هو الطوموبيل الشركة، واحد كونغو قديمة شي شوية مخلصها بالكريدي، كان كيخلصوها بالكريدي، دابا تكون كملت. راه عنده جا هاد الصباح لعندنا كان غادي يفتح الشركة، قالنا ما خصنا ما نفتحش الشركة على ما جا شي واحد. المهم تبغى بحال اللي جاب واحد ولده بحال كيحرضوا علينا شي شوية وداك هذيك، بحال اللي بغى ينوض الصداع مشى في حاله. حنا عملنا مسائل ديالنا قانونيين، عيطنا مفوض قضائي هادي عمل معنا التحريات اللازمة، مشينا التفتيشيه، ودابا كنتسناو الدولة تشوف من حالنا. حنا الاقدميه اللي عندنا واش غنضيعوا فيها؟ راه 60 د الناس هنايا دابا، 60 د الناس وهي كتوصل حتى ل 100 د الناس في الساعة ديال ملي كتكون الخدمة كتوصل حتى ل 100 د الناس، و60 د الناس راه عندهم الاقدميه، وعندهم اللي عنده القليل اللي ما عندوش عنده 4 سنين، وكاين اللي عنده 15 عام، كاين اللي عنده 10 سنين، كاين المهم اللي ما عندوش عنده اللي عنده بزاف عنده 20 عام، 22 عام.